قبل ما ندوزو الفصل 7 لازم علينا نتعرفوا شكون هو هذا لو كور ونتعرفوا على شكون هو لو باج. وهذا لو كور هذا هنا في هذا الفصل 7 غنشوف في هذا الفصل 7 الدور ديالو انه غادي يبين لنا كيفاش كدوز الاحداث ديال لا تراديجي. هذا هو الدور ديالو هنايا. اما بالنسبه للفونكسيون ديالو هو فونكسيون تقولنا لا فونكسيون دو كور représente l'opinion publique et le peuple de Thèbes. يعني كتقول لنا هنايا بان لو كور هذا تيمثل الراي العام وكيمثل لنا الشعب ديال طيب. اما بالنسبه le page وهو il accompagne crayon et représente la génération suivante dans son innocence. هنا بغاو يقولوا بانه الرفيق اللي ما كيتفرقش هنا، اللي ما تيتفرقش بتاتا مع كرايون. فيما كان كرايون بصفتو لو روا راه ديما تيكون معاه. لو شابيتر 7 تيتكلم لنا على لو كور كما فسرناه لكم سابقا. وهنا تيقول لنا l'histoire est à son paroxysme en huile à travers le personnage du corps, présente sa conception de la tragédie et du drame de la pièce. يعني هنايا وصل انويل ديروا في القصه وتيقدم لنا من خلال الشخصيه ديال لو كور مفهوم المأساة والدراما التي تتميز بها هاد القصة. أما الفصل 8 تيتكلم لنا على أنتيغون et les gardes. Les gardes capturent Antigone et l'amènent au crayon. Ils discutent de la prime qu'ils vont toucher après capturer Antigone. هنا تيقولنا الحراس القبض على أنتيغون والإحضار ديالها الكريون وكيناقشوا ديك المكافأة اللي غادي يحصلوا عليها من كريون بعد القبض على أنتيغون. أما بالنسبة لشابيتر 9 تيتكلم لنا على لي غارد و لو باج et crayon. L'un des gardes informe Crayon qu'ils ont trouvé Antigone en train de recouvrir le cadavre de Polynice de terre. Crayon demande des explications à Antigone qui garde le silence. هنا واحد من الحراس خبر كريون وقال له راه حنا لقينا أنتيغون، حصلنا أنتيغون كتغطي الجثة ديال خوها بولينيس بالتراب. وهنا تيطلب كريون من أنتيغون باش تعطيه دي اكسبليكاسيون، يعني تعطيه شي تفسيرات، ولكنها بقات صامته ما بغاتش تتكلم كاع، ما بغاتش تقول حتى شي كلمه. والشابيتر 10 الفصل 10 تيتكلم على أنتيغون و Crayon. Crayon s'étant assuré qu'Antigone n'a été vue par personne, veut étouffer l'affaire en tuant les 3 gardes à condition qu'elle se taise et lui montrer que son geste est inutile et que son frère ne mérite pas ce sacrifice. Elle décide alors de la convaincre et se marier et d'être heureuse. هنا جا كريون بالتأكيد من أن أنتيغون ما شافها حتى شي واحد، بغا يتستر على القضية، وهاد القضية باش يتستر عليها عن طريق
قتل الحراس الثلاثة اللي هما كانوا شهود عليها، الشرط اللي شرط عليها باش تسكت وما تتكلمش، وحاول يبين لها بان هاد الفعله هادي اللي دارتي راه عديمه الفائده، وان الشقيق ديالها بوليناس ما يستحقش هاد التضحيه كامله. ثم يقرر الاقناع ديالها باش بالزواج وبالسعاده من ايمون، وتخلى على هاد الامر هذا. شابيتر 12 تيتكلم لنا على اسمان وكريون وانتيغون اليغارد، وتيقول لنا بأن Crayon appelle ses gardes qui emmènent Antigone. Ismène la suit en criant son nom. Antigone, Antigone, Antigone. يعني بغاو يقولوا لنا هنا بأن كريون تيتصل بالحراس ديالو اللي خداو أنتيغون، خداوها بعيد، تتبعهم إسمين وكتقول لهم، تتصرخ بالاسم ديال اختها أنتيغون أنتيغون أنتيغون، وهي خايفة عليها بهاد الصورة هذا. أما بالنسبة للشابيتر 13 وهو تيتكلم لنا على كريون وتيتكلم لنا على لو كور، و تيقول لنا هنايا لا كونسيونس دو كريون matérialisée en la personne du corps lui reproche son acte et lui demande de sauver Antigone. يعني هنا تيقول لك الضمير ديال كريون اللي تجسد في الشخص ديال لو كور تيوبخو على الفعله ديالو وكيطلب منه انقاذ انتيغون. هنا جا الدور ديال هاد لو كور هذا، جا الدور ديالو في هاد الشكل هذا، جا باش تيجي باش يحاول يقنع، جا باش يقنع الانتيغون، باش يقنع كريون، جا تيقنع كريون باش يعتق الانتيغون. هادي الدور ديالو الثاني. يعني كيف قلنا في الشابيتر 7 جا كيتيبين لنا كيفاش كدوز الاحداث، تيوضح لنا كيفاش كدوز الاحداث نتاع لا تراديجي، ولكن هنا جا كيقنع كريون باش الدور ديالو باش يقنع كريون باش يعتق انتيغون، ومازال عنده الدور ديال الدور الثالث، مازال ان شاء الله حتى نوصلوا للدور الثالث عاود نذكروه. اما بالنسبه للشابيتر 14 هنا يقولنا في عندنا كريون ايمون et le corps. Aimon arrive en courant, il supplie son père, le roi, de sauver Antigone. Aimon sort comme un fou car Crayon lui montre que désormais il ne peut plus rien pour elle. هنا ايمون جا تيجري وتيطلب من الوالد ديالو اللي هو كريون باش ينقذ انتيغون ما يعاقبهاش، وخرج ايمون بحال المجنون. فهمتي؟ لان كريون تيبين له بانه من الان فصاعدا يمكن له يفعل، ما يمكنلوش يدير حتى شي حاجه له، ما يمكن له يدير حتى شي حاجه، يعني ما بيدو حتى شي حاجه. شابيتر 15 تيتكلم لنا على كريون اي لو كور. هاد لو كور reproche à Crayon d'avoir blessé Aimon à mort. Crayon répète qu'il ne peut plus rien faire. هنا هذاك لو كور اللي تكلمنا عليه تقرب من كريون، لقاش كريون avoir blessé d'avoir blessé Aimon à mort، يعني وقع واحد البليسيور à mort هنا. وكريون تيريبيت في نفس الوقت، تيقول لك كريون ريبيت qu'il ne peut plus rien faire، تيقول له انا ما عندي ما ندير في هذه المساله. Le chapitre 16 فيه أنتيغون وكريون ايمون et le corps. Le garde informe Crayon que les habitants envahissent le palais. Crayon, le corps de garde sortent aux portes. Le garde informe Crayon que les habitants
envahissent le palais. Crayon, le corps de garde sortent aux portes. تيبلغ الحارس كريون أن السكان تيغزو القصر، يهجموا على القصر. عندنا كريون وعندنا ديك الجوقة الناس أو الملأ الناس، وقلنا واحد جوج ديال لي غارد كيخرجوا من البواب، تيخرجوا من البوابات ديال القصر. نتمناو تكونوا استفدتوا معنا في هذا لي شابيتر اللي قدمنا لكم، ونتمناو لكم النجاح، والى حلقة قادمة ان شاء الله باذن الله.